السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الإخوان، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير إن شاء الله تعالى. حنا الآن في زيارة و contrôle عند tandem بورقان بن السالك، ونخليو الكلمة لسي حمزة ونشوفوا الحميمة اللي جات تبارك الله من العيون، cache-nez ديالها bague. الله يسخر. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. كنشكروا الإخوان سي محمد وسي سفيان اللي جاو يديروا لنا contrôle أو عملية contrôle الذكر اللي علمنا به سباق العيون المنظم من جمعية الأصدقاء. ها ال cache-nez ديالو. بالنسبة لل série طبعا اخويا حمزة، ها هو ال série 01 3 يا منير 01 75 46 2024 ولد العام. انت اخويا سفيان التكراري كيبيرا تبارك الله. اللهم بارك، الله يسخر. نشوفوا ال constateur اخويا حمزة. بالنسبة لل constateur الاخوان، حنا ديكلارت مع 32 دقيقة و 41 ثانية. شي كلمة اخويا محمد في حق البطل وال tandem بورقان بن السالك. السلام عليكم ورحمة الله الإخوان جميعا، السلام. من هذا المنبر هذا، ومبروك للسي الأخ ديالنا السي محمد بويركان والأخ حمزة tandem، وتنهنيوهم على هذا الإنجاز هذا. الله يبارك فيك اخويا محمد، كنشكرك. تبارك الله ديما حاضرين في المسافة، والله يسر لهم، الله يجيب الحميمات الأخرين على خير، والتوفيق للإخوان الآخرين يدخلوا لهم الحميمات، وشكرا بزاف جمعية الأصدقاء والمكتب المسير. السلام عليكم ورحمة الله. كنشكرك السي محمد انت والسي سفيان على هذا العناء اللي تكبتو، الله يجازيكم بخير. الله يبارك فيك. خويا حمزة، ما كرهناش تقول لنا السلالة كان ممكن، الله يجزيك بخير. هذا خويا مو اردن باتنبرغ pedigree ديال سي وردان رشيد، تحية ليه من هذا المنبر. تحية للسي وردان. والاب غادي نرجعوا لنفس المولوع. الاب ديال هذا جبتو من عند باليط، اردن قديم، هو قديم وبا قديم. هذا كبات هاد الذكر اللي جبت عند باليط فيه شي حمام ديال السي المحجوب الله يرحمه. بارك الله. يعني انا عجبني وجبتو ولقيتو مع السي خالد باليط. والله يرحم السي المحجوب. جبتو من عند باليط ولقيتو مع مالادي، وعطاوني جوج فراخ، مات ليا واحد وبقى هذا. بارك الله. الله يسخر اخويا حمزة، الله يسخر تبارك الله عليك. وبدورنا اخويا حمزة تنباركو تنقول لكم مبروك والف مبروك، والله يسر الامور. والسلام عليكم ورحمة الله. السلام.